هذه هي وصفة الساندويتشات اللي انت تلوج عليهم، يتاكلوا سخان ولا باردين. تبعني نعطيك الطريقة. 200 مليلتر حليب دافي، مغرفة خميرة ومغرفة سكر، 40 مليلتر زيت جديدة و350 غرام فرينة ومغرفة ملح. تعجنهم مليح وتخليهم يرتاحوا ساعة. تاخذ صدر نتاع دجاج، زيدوا فلفل حلو، تفوح ملح، كركم، فلفل زينة ومغرفة كبيرة مايونيز جديدة ورشة نعناع شايح. خلطهم مليح ومن بعد طيبهم على نار متوسطة وتزيد فوقهم شوية فخوماج وتخليهم على جنب. ترجع للعجينة بعد ما ارتاحت، تقسمها على كرات صغار، ميزان كل واحدة فيهم 80 غرام، وتخليهم يرتاحوا 5 دقائق. من بعد تحلها بالقلقال ويكون هذا السمك متاعها. تدهن شطرها ب fromage à tartiner اللي تحب عليه وتسكرها على اثنين. زيد تدهنهم بالفخوماج من الفوق وتزينهم بالطريقة اللي تحب عليها باش تطيبهم في ال four مدة نصف ساعة على 180 درجة، ويخرج لك الخبز يعمل الكيف. تحلو وتعمل به الساندويتشات نتاعك. حطيت هريسة بزايد مايونيز جديدة، شوية laitue، طماطم، فقوس، بصل، الدجاج والفخوماج اللي حضرتهم، شوية زيتون، وكانت هذه نتيجة الساندويتشات نتاعي. ما انا الساندويتش نتاعي كلهم كيف كيف، اختار اللي تحب. نحب هذا المشخشخ مايونيز جديدة. زايد.